اللهم صل وسلم وزد وبارك على اشرف الخلق سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. Alors في هذا الفيديو حبيباتي حبيت نشارك معكم الاول يوم يعني ثاني يوم داك، يعني الغد من داك كنا جينا كما نقولوا بالبارح، واليوم صبحت في دويرتي، يعني كان يوم الجمعة. Alors هذه حبيباتي كنت وجدت الكسكس نتاعي درته يطيب، voilà كما كنتو تشوفوا، يعني درت له المرقه تاعه وكاع حتى فات علينا مول السمك. Alors قلت معليش الكسكس يقعد للمساء ولا معليش ونديرو كسكس السمك، يعني ن profiter. انا ما نكذبش عليكم السمك كان 25. شوفوا ما شاء الله يعني فات رخيص، ما شاء الله راه هاد الايامات راه في متناول الجميع، يعني profitez، اللي تجمد اللي تشبع تشبع واللي تدس في ال congélateur تدس، يعني تاكله هذا الشهر. Voilà alors بدلت كاع الموني، درت بطاطا مقلية ودرت معاهم السمك هذا ان شاء الله. هنا كاينه كمية كبيرة يعني حوالي 2 كيلو، غادي ندير كمية نشويها ونص نحتفظ به، بالك نديره دولمه، نديره des boulettes ونحتفظ به في المجمد. هكذا نبغي نديره كفته، نبغي نديره، يعني عندي بزاف استعمالات كما قلت لكم، surtout هذا السمك الصغير هنا ماش صغير بزاف راه مليح. Alors هذه يا حبيباتي يعني كي جينا يعني عيانين ما درت حتى حاجة، ما نكذبش عليكم، يعني غير تعشينا، درت غير حشا خفيف تعشينا، ودوكا درت الملابس نتاعي يعني تغسل، راني اكيد نغسلوا الملابس تاعنا. كيما كنتو شفتوا راني غسلت الغسله الاولى وشرتها وغسلت الغسله الثانية، دوك ثاني كنزيد كما شفتوا انا دائما نديرها في sachet، يعني ندير في sachet هكذا ملي كنا يعني كاع طيلة الايام يعني تاع العطلة كانوا الاطفال تاعي يعني كي يبدلوا يعاودوا يحطوا الملابس، يعني كل يوم يلبسوا تبديلا، لانه كانوا يتصوروا باش يدوا les souvenirs. هنايا ثاني هادو ال sac à dos تاع البحر ثاني غادي ان شاء الله نغسل هاد الصوالح، يعني السرابيل، لانه ما كنتش كنت برك ننشرهم ما كنتش نغسلهم كل يوم، يعني باش ما تعيش ما فيها والو هذاك الاسبوع ولا، يعني السرابيل normal تاع البحر تنشفيهم، لانه كنا ما نجوش حتى للمغرب وما كنت غسليهم ما غاديش ينشفوا، مع ما كاش machine à laver وكاع، تما كتعصريهم بيدك ما غاديش ينشفوا، تما الصباح غادي تلاقيهم ملفخين. Voilà حبيباتي، هذه هي. كاين تانيك الاشياء اللي جبتهم تانيك باش ن débarrasser هم، كاين اشياء اللي درتهم لل salle، صوالح salle de bain يولوا لل salle de bain، صوالح المطبخ يولوا للمطبخ، هكذا يعني شوية نجو عيانين يعني وجينا مرضى ما نكذبش عليكم، يعني مش عارفه انا كيفاش هذا، يعني pourtant ما كليناش برا، يعني la crème وما كنتش نشري يعني مثلجات، وكنت نشري الاطفال تاعي برك، كنت نشري لهم برك هكاك اسكيمو ولا حاجة يعني اللي يعني تاع شركات، يعني ماشي هكا يصنعها، لانه ما نعرفوش الماء من يجيبوه كل شيء. Pourtant يعني ما شاء الله كانوا حواني، يعني كانوا هكاك des crèmeries ملاح، يعني ما شاء الله يبانوا نقيين وكاع، ولكن خفنا داك ماشي المنطقة تاعنا هكذاك ومرضوا لي، يعني malheureusement يعني كاع فاتت عليهم la diarrhée والتقيه حاشاكم والحمى، شوية الحمى يعني الحمد لله ماشي بزاف. Pourtant يديت معايا الدواء يعني، ولكن للاسف ما فاتش فيهم، والله ما فات فيهم الدواء، درت فيهم النخاع، درت فيهم شاركتها معاكم، يعني ما فاتش فيهم يعني ما قعدت شغل الدواء راني نقيسه موراهم، يعني ما دار لهم حتى حاجة. هذه هي يعني موالف يمرضوا لي كل يوم كيما هكذا، يعني كي نجو soit يمرضوا لي تما، soit يمرضوا لي في الايام الاخيرة، soit يمرضوا لي يعني في الايام يعني كي نجي للدار، ولكن هاد الخطرة شوية طولت معاهم. Voilà حبيباتي هذه هي، جينا عيانين يعني هذه هي يعني عادي، هذا هو يعني كما يقول لك الواحد اللي بغى الشبح ما يقول احيانا، دائما من مر العطلة يكون كاين هذاك العياء هذاك، لاننا نكونوا غافصوا في ديك المنطقة باش نشوفوها. باش هذه يا حبيباتي حبيت نطلع لكم هذا الطله هكذا، وان شاء الله يا ربي نشارك معكم دوكا التحضيرات تاع الدخول المدرسي ان شاء الله. نخملوا دارنا، انا هذه هي عادتي كي نجيو من العطلة نروحوا نشرو الاطفال، يعني نحاولوا نشرو لهم الكتب، نشرو لهم الادوات المدرسيه، نشرو لهم يعني هاد الاشياء هكذا، و en même temps ندير دوره على الدار، يعني نخمل هكا نرتب، نحاول نرتب، لانه كي يدخلوا يقروا c'est bon غادي الوقت يضيق، يعني تقول يا ربي ديري التنظيف اليومي ولا هذاك الفطور ولا العشاء ولا باش تقابلي وليداتك. Voilà حبيباتي هاك شفتوا كيما هنايا غادي نشارك معكم هذيك 2 كيلو تاع الحوت، كيفاش كنت وفرت منها ما شاء الله، كنا فطرنا بها مع les frites اكيد، كنت برك شويتها هنايا في المقلاة هذه في ال crêpière ودرت منها الفطور تاعنا مع les frites. والكسكس تاعي اكيد هنا كنت وجدته c'est bon راه طايب، يعني بقى لي غير التفويره التالية، même المرق نتاعه راه طايب، خلينا نتعشوا به باذن الله، لانه حنا ما شاء الله الاخر نبغوه بزاف الكسكس، يعني كنت كي ندير فطور يقعد لي العشاء، يعني نبغوه بزاف، sinon لما. ما قعدليش الروا تاعه، يعني كما ديال المرقه تاعه كنت نديروه سفه. وهذا الحوت يعني كنت درته هكذا، حضرته شوفوا كيما هنا شفتوا درت منه، شوفوا ما شاء الله 1 2 3 4 اطباق ما شاء الله. والخامس اليوم شويته عادي ودرته مع les frites، يعني ما شاء الله 2 كيلو كانت درت منها عده اطباق. alors هنا كيما شفتوا درته شرموله، هنايا درته هنايا برك كان عندي المعدنوس كنت نحشيه يعني بالمعدنوس ثاني، ولكن درت غير الثوم و les épices، يعني درت فيهم الكمون والفلفل والكمون والكركم. هنا درت كيما هكذا شفتوا هكذا، هكا نديرها ندير une sauce tomate كيما شفتوا الطوماطيس ما شاء الله راه وقتها، profitez شبعوا منها. alors ندير une sauce tomate هكذا بالثوم وكل شيء، ونحشي فيها هاد الشرمولات، ولا نقليهم carrément ونحطهم هكذا مع une sauce، يعني ça dépend. هنايا ثاني هذا السمك هكذا خليت حبات كيما قلت لكم اليوم شويته، خليت هكذا حبات ثاني رمضتهم ثاني رمضتهم في السميد، هذا مرمط في السميد المتوسط. وهذا ثاني كنا نديره مع les frites ولا هكذا ونحطه رافقه مع une sauce. وهنا يعني الكمية تكفيني على حسب افراد الاسرة تاعي. كما شفتوا لي دايرة شحال من طبقه، هنا دايرة طبقه تاع هاد ورق الزبدة، ومن بعد الطبقة الثانية، ومن بعد الطبقة الثالثة، بعد الطبقة الرابعة، يعني ما بالكم يعني كمية ما شاء الله كبيرة، يعني تكفيني الفطور ولا العشاء. وهنا ثاني هادو درتهم كفتات ان شاء الله كما شفتوا ثاني فيها عده طبقات هكذا كيما هكذا واجدة، نشويها في شوية تاع الزيت في ال crêpière، ولا نديرها زيت زيتون ونديرها في المقله الهوائية يعني عادي. وهنا هذه شنو هنايا درتها، هنا درتها بالرز. هنا هذه قسمت الكفتة تاعي، يعني شوفوا الحبات اللي كانوا كبار لانه كان مخلط، الحبات اللي كانوا كبار كنت درتهم شرموله، الحبات اللي متوسطين شوية كنت غادي نقليهم، الحبات اللي كانوا شوية يعني صغار كنت شويت نصهم، والاخر درته هكا قلعت له الاحشاء وقلعت له هذاك يعني الشوك، ودرته في درتها في récipient. نص خلطت معاه la chapelure اللي غادي نديره كفته كيما هذا كيما شفتوا، خلطتها ب la chapelure، وهذا درت معاه الارز، يعني هذا راه واجد لي باش نديره، هذا نقليه directement هكذا، soit نديره les hamburgers ولا هكذا نقليه ونديره مع purée ولا مع la sauce. وهادو يعني نشويهم، ماشي نقليهم نشويهم، انا السمك نبغي نشويه بزاف. وهنايا هادو نوجد لهم المرق نتاعهم بالبطاطا والحمص عادي، وندير هاد الحبة كريات تاوعي راهم مع الروز، يعني الروز درته خضر، يعني الروز درته خضر. انا هنايا برك شفتوني يعني الفرينة راهي تبان هنا، درت هاد الفرينة الكاملة، يعني هنايا كانت باقي في شوية. alors غادي نديبري، ما عنديش الاخرى، عندي غير السميد وعندي كما شفتوا هذه الدولمه ما تجيش بالسميد، تجي بالفرينه. alors انا ما بغيتش نصفيها، مضاري نصفيها، يعني درتها بها بالنخ بالحمراء نتاعها، يعني فيها كيما هكذا الحمراء، يعني به نوريها لكم. يعني هذه ما شاء الله، يعني هذه ما مانيش نعجن، راني نحوس الريح. هذه ما شاء الله تجي شابه في بالمطلوع، يعني هكذا مش ولا كسره كوشة تجي شابه. alors كانت باقيت لي غير هذه، راني نديبري بها هاد الايام، انه مانيش نعجن هاد الايام كما شفتوا الصيف البحر العطلة، يعني خلينا يعني نشبع شوية نريح، انه كي ننطلقوا ان شاء الله ننطلقوا في التنظيم وننطلقوا في الاخر هاك نقعد نعجن باذن الله. alors هذه يا حبيباتي، هذا هو الفيديو اللي حبيت اشاركه معكم. راني تاني يد هنا ويد هنا، تاني راني غسلت شحال من خضرة كسوه يعني، ونغسل نشرتها دوك بعد ان شاء الله نطبقها. يعني شوية كاين تعب كبير تاني، خصني نعاود ننظم الدار نعاود نسيق كما قلت لكم. هذه يا حبيباتي، ربي يعيننا فقط، يا ربي يعطينا الصحة، هذا ما نقولوا. voilà حبيباتي، ما بقى لي غير نقول لكم ما تنساوش ال j'aime، ما تنساوش تخلوا لي تعليق شباب للتشجيع، لانه ماشي سهلة هكذا باش نشارك معكم باش ننفعكم، لانه قناتي جد متنوعة. ما تنساوش تابونوا وتخلوا لي تعليق و j'aime. الى اللقاء، الى فيديو اخر، سلام.